السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين رياض محرز مرشح لتعويض، يعني وين ذهاب لريال مدريد لتعويض لاعب اسينسيو اللي وين غادي وراه رايح وقيلا ليفربول. هذا اللاعب اللي راه منتقل ليفربول، راكم نشوفوا وين رشح التقارير وين النجم الجزائري رياض محرز لاعب مانشستر سيتي الانجليزي لتعويض المهاجم ماركو في التشكيلة ريال مدريد الاسباني خلال الموسم المقبل. ان شاء الله بربي كما يقول لك لاعب الجزائري رياض محرز وين لاعب اللي قدم الكثير يعني في مسيرته الرياضية، وين مع المنتخب الوطني الجزائري او مع لايستر سيتي او مانشستر سيتي، وين يستاهل باش يكون مع ريال مدريد، يستاهل يزيد 3 سنين ولا عامين مع ريال مدريد، يعني يكملها مليح، خاصة مع المنتخب الوطني اللي مازال يعني يقدم ومازال يقدم للمنتخب. ناس اللي كانوا يقول لك باللي لا محرز ما بغاش يجي، ما تفاهمش يعني مع المدرب المنتخب الوطني الجزائري بسبب يعني طريقة اللعب تاعو، بسبب أفكاره، يعني 5 2 3 ديما 4 3 3 ب3 récupérateur بدون صانع ألعاب حقيقي، يعني وين كاين بعض الأسباب يعني وإبعاد لاعبين يعني من الجودة الأولى، الجودة العالية يعني المنتخب الوطني، ولعب بلاعبين لقد أكل عنهم الظهر. يعني عنده الحق في هذه محرز، وعنده الحق يعني علاش ما بغاش يجي يلعب في هذه الخطرة، يعني وين كانت شداتو coupe du monde match de barrage ما بغاش يسمح. بصح في مباراة كيما هكا يعني وين عبر على الغضب تاعو المدرب تاعه، هذه هي يعني بزاف. حنا المهم وين رياض محرز وين رشح التقارير أن النجم الجزائري رياض محرز لاعب مانشستر سيتي الإنجليزي، يعني وين لتعويض مهاجم ماركو في تشكيلة ريال مدريد الإسباني خلال الموسم المقبل. ويتواجد اللاعب المنتخب الإسباني ضمن قائمة اللاعبين الذين سيغادرون ريال مدريد في فترة انتقالات الصيفية لأسباب فنية بالأساس، بحكم تراجع مردودة بشكل كبير مقارنة بما قدمه في بدايته. ورشح الموقع دي ريال شميس 5 لاعبين لتعويض ماركو في الانتقالات الصيفية، من بينهم الجزائري رياض محرز الذي ينتهي عقده مع مانشستر سيتي في 2023. حنا المهم باش يكون على بالكم هما دايرينها في اللائحة تاع اللاعبين، دايرين 5 مهاجمين، ماشي نروحو كاين اللي يروح direct يقول لك رسميا محرز في الريال مدريد. هذه غلطة راهم يديروها ناس كيما اتليتيكو مدريد، راهم حاطين في المهاجمين حاطين اندي ديلور، milieu terrain حاطين بن ناصر، بصح ما نقولوش بلي غادي يجيبوا بن ناصر، راهم حاطين 5 5 5 5 5 مهاجمين، 5 milieu terrain، 5 في ال défense. بصح توالي منهم كاع هادو يدي واحد، كاع هادو 10 كيما يقول لك هادو 15 لاعب اللي راهم دايرين، ما غاديش يجيب 15. حارة تدخل في ال site تاع اتليتيكو مدريد تصيبهم في راس حربه دايرين 3 ومعاهم كيسموه ديلور، milieu terrain دايرين بن ناصر. بصح غادي يجيبوهم توالي ما يجيبوهمش، داروهم يوروا الانصار تاعهم بلي هاش رانا دايرين في اللائحة تاعنا، يعني باش نجيبوهم نيغوسو عنده les managers تاعهم يدوروا يشوفوا، ينجموا يجيبوه، ينجموا ما يجيبوهش. هذه هي. ولم تتضح صوره بشكل يعني بخصوص مستقبل محرز مع السيتي، حيث تظل جميع الخيارات ممكنة بما في ذلك رحيله عن الفريق خلال الانتقالات الصيفية. ويجدر الذكر أن اللاعب المنتخب الوطني انضم لمانشستر سيتي في صيف 2018، وخاض معه 189 مباراة في مختلف المنافسات، أسهم خلالها في 109 أهداف ما بين صناعة وتسجيل. وينتظر أن يحسم رياض محرز وجهته المستقبلية خلال الأسابيع القليلة القادمة، والتحديد قبل انطلاق فترة التحضيرات الصيفية للموسم الجديد. وإلى جانب نجم الخضر تم ترشيح الألماني سيراج، يعني نجم بايرن ميونيخ، فضلا عن البرازيلي جابرييل خيسوس نجم مانشستر سيتي، والبرتغالي رافائيل ليو لاعب ميلان الإيطالي، بجانب الفرنسي يعني اللاعب النادي الألماني لتعويض ماركو في ريال مدريد. يعني كاين 5 لعابة، وكاينين 5 لعابة في l'attaque، كاين تاع يعني نادي ألماني، كاين نادي إيطالي، كاين محرز وغابرييل خيسوس، وكاين لاعب تاع البرتغال يلعب في ميلان، وكاين ذاك اللاعب سيراج هذاك نجم تاع بايرن ميونيخ. كاين 5، يعني منذ 5 فيهم محرز. كيما طوبة، أحمد طوبة، وين راهم دايرينه يعني يلعب، يعني وين راهم يشوف وين مونبيلي، يعني وين راهي بيجيب مدافع. شكون هو أحمد طوبة؟ راهم دايرينه فانيك شتا. بصح أحمد طوبة هضرت عليه اليوم ما شفتهاش في اللائحة، تولوز فانيك ما كاش في اللائحة، بصح مونبيلي راهم دايرينه، ينجم مونبيلي يديه. هذه هي شي شرط يديروه مدينة، خاطر الناس ولاو يغلطوا، ولاو يغلطوا الجماهير الجزائرية. يعني هما حاطين رسميا يقول لك يا ودي، رسميا يقول لك انا وصلتو راني جاي نخبر فيكم. هذاك بولحية غادي واحد النهار يخرج يقول لكم رسميا انا وصلتو راني جاي نخبر فيكم. كيما نهار العام اللي فات في الصيف، الضربة تاع تشينيكيتو، الضربة تاع تشينيكيتو خرج هاي هاي هاي، انا ما كان والو. واش شفتو نتوما؟ ما شفتو والو. كاش ما شفتو ما كان والو. محرز وين لعب؟ رسميا محرز في البارسا، كيما بونجاح رسميا بونجاح في البارسا. هذاك بولحية يكذب على الشعب، من بعد يخرج يقول لهم او الشعب فرح كي بونجاح ما راحش. يا ودي انت قلنا، انت قلت لنا رسميا راح ولا ما راحش، ما تجيش تقول لي الشعب. خاطر الشعب ما امنش، ما يامنش، خاطر الشعب يعرف كرة قدم. نتوما شفتو بلي كيسموه تشافي راح للبرصا، غادي يدي ابو طز ابو تش بونجاح، يدي كاع اللعابه، يدي 5 ولا 6 اللي كلا معاهم الطعام يديهم. هاد الكلب ما يوصلش. قال لك الزوخ ما يزيد في الرجله، يعيا ومولاها يطيح على راسه. نتوما دروك normalement تبعونا القضية، توقفوا مع مشاكره. نتوما نهار الاول وقفتوا مع مشاكره، normalement راكم واقفين مع مشاكره. خلونا من بالشيخ، خلونا تلاعبينا تاع بالشيخ. نتوما fort، نتوما الوطنية عندكم كي يزيدوا يخرج الماء. نتوما راكم لازم لكم مشاكره، على قطعتوا على مشاكره. كي نتايا كي ذاك بو كلبه كي كاع، على قطعتوا على مشاكره. مشاكره راه وحده. البارح المغرب يهدر معايا، ما ننجمش. قلت له يا مشاكره ما ننجمش، انا شا غادي نقول لك مشاكره، شا غادي نقول لك؟ الله غالب ما ننجمش نجي معاك. غادي نقول لك الله ينجحك في المهمة تاعك. الى انت راك تكذب بصح الله ينجحك في الكذب تاعك، الله يجعل تقعد ناجح في الكذب. خاطر الكذبة اللي كذبتها، انا قلت لك يا ودي لا عندك امر، انا وري لي حاجة برك، فيديو تاع اللي قلت le 2 افريل، قلت لك وري لي الفيديو قاسامه يعطي في الدراهم، ايطو يعطي في الدراهم القاسامه. اقسم لك بالله العلي العظيم الا وليت في النهار ندير لك 40 فيديو غير عليك، غير عليك، وقلتها لك كيما هاك. انا مانيش نستهزأ بك. انت قلت لي بلي يا ودي راك طايح لي، انا ماني طايح عليك ما والو، انا قلت لك الحقيقة. عندك ادلة يا خويا، وري لي ما كاميرك ما والو. قلت لك كيما نقول لك وري لي، دير شو كاميرا نشوف، دير حسابك باللي 40 فيديو في النهار نقابلك direct، قابلك انت ايش معك راش معك راش معك راش. بصح كيما هكا انا بين ولي ذاك بولحية سخاف مخنث، بين ولي انا هذاك الطوب. انا قلتها لك نهار le 4 افريل، قلت لك كي راه معاك ذاك المخنث وراه معاك ذاك الطوبه تاع ذاك اللي يغسل الكلاب، قلت لك والله ناجح ما كان مجونبين هذوك، جنابه هذيك غادي تدور معاك، هذوك كانوا مجونبين من نهار اللي بانوا هما l'équipe nationale ولا يتراجع، ما نجحناش من نهار اللي surtout mais يبان ذاك المخنث تاع بولحية، من نهار اللي يبان ارتيتا محرز ارتيتا غوارديولا ارتي محرز ارتيتا طاك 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 طاك، من بعد دورها l'équipe nationale الرقاد، والله لا الرقاد جابها ودعم، جاب الرقاد l'équipe nationale direct.